السلام عليكم. اليوم غادي نخدمو واحد الباساج ديلاستيك، باساج ديلاستيك افيك طونسيون كو سوا ريغلابل، يكون ريغلابل يعني ما بين 30 ملم حتى ل 10 ملم ديال الالاستيك اولا ديال بوندا اللي خصها تيرا. باش نصايبو هاد الكيد نفصلت هاد الكيد هذا، سي ان باساج سامبل افيك ان اكسترا افيك دو ترو اللي غنخدمو فيهم لي طونسيون، وغادي يتبليا باساج عادي. باش نخدمو هاد لي طونسيون محتاجين لهاد لي غوسور، هاد لي زيكرو هادو صايبناهم على اساس هاد الفيس هذا، وخاصنا واحد التيوب هنايا باش يعطينا لا ليبرتي باش دوز هاد الطولة هادي اللي غتاكزرسينا لا طونسيون على لا بوند. وعندنا ان باس بوند هنايا ريغلابل، كنا نريغليو لا بوند باش نليميتيو لي بور ما يهربولناش هكا وهكا. المهم غنوريكم بار ايطاب داكشي اللي خاصكم تعرفوا. اول حاجه غنبليو الباس بوند ديالنا. الباس بوند ديالنا عندنا جوج ديال لي طري، يعني غنبليو البروميير وغنبليو لو دوزيام. هاد الودينات هادو ما كنطويهمش، هما اللي غيركبوا عليهم لي فيس. في جهة أخرى باساج بوند ها هو بليناه هاكي جانا. دونك دابا هادي غتركب هنايا، هذا هو اللي كيكزرسينا لا طونسيون على لا بوند. دونك دابا غنخدمو على هاد لابارتي هادي، نخدمو على هاد لابارتي هادي. تيخصنا نوقفو هاد لابلي هادي، نوقفوها. دونك غادي نبليي هادي، هادي اللي كتشكل لينا لونطري ديال لا بوند او ديال ليلاستيك، سي لا ميم شوز. دونك دابا غنخدمو على هادو، نحيدو هاد ليكرو اللي درنا فيه الروسور، راهي الاكرو فيه روسور. هاد لي فيس غيركبو هنا، وهادو غيدخلو هنا. هاد لي فيس غادي نسوديهم هنايا مزيان باش ميبقاوش يدورو، وغادي نركب فيهم هاد لي باك هادو.
دابا غادي نسوديوها جوج ديال لي فيرميتور غنسدو بهم الباساج ديال البوند ديالنا غنسدوه به باش يكون شويه صحيح. La même chose فوق. دابا غادي نسولي لي فيس من هنايا. Deuxième vis.
من بعد السدور دابا خصنا نيطويو، نحيدو هادشي الريست اللي عندنا هنايا، ونيطويو شويه لا سودور ديالنا ونكملو معاكم المونتاج. من بعد ما فينينا نيطوينا ركبنا هاد لي باك هادو. هاد لي باك سون تري امبورطون، ضروريين، هما اللي كيسمحوا للطولة تجليسي هنايا، تجليسي ليبرومون. دونك غادي نركبوها وتأكدوا بأنها كتجليسي ليبرومون، وغادي نركبو لي روسور ديالنا. نخليوه ليبر شويه، دوزو اون بوند. وشوفوا ليفي ديال لي روسور ديالنا، لا بوند كدوز ليبر. ملي غادي تزير غادي تضعف، يعني غادي نزيرو لا بوند، شفتوها كي كتضعف، يعني راها مزيره. دونك دابا غادي نكملو. دابا خصنا لو سيبور. لو سيبور ما بين لو سيبور وهاد الحاشيه هادي كاينه 2 سنتيمتر، على اساس ان هاد السيبور باراكس ما بينو وبين هادي هادو خص يكون 5 سنتيمتر، من هنايا حتى لهنايا 5 سنتيمتر. دونك غادي نسودي على 2 سنتيمتر هنايا، ومن بعد عاد نريقل هذا باش نجيب 5 سنتيمتر ما بيناتهم. دونك بروميي بوان كيكون شويه ديليكا. كندير ان سول بوان، تنجرب لاكس ديالي واش كاينه لا فيرتيكاليتي ما بينو وبين سميتو. نورمالمون هنا كنستعملو ايكير، ولكن انا بالرجله هنايا كنعرف اشنو كاين. دونك دابا غنكمل لا سودور ديال لاكس ديال السيبور. الجهه الاخرى شويه لتحت باش نضمن لا سودور ديالي. دابا غندوز لهذا، هذا غيتفيكسا هاكا نورمالمون. الا كان الوجه هو هذا، دونك هذا سميتو خصهم يكونوا عندي من هاد الجهه. دونك هذا غادي نسوديه من هنايا ونخلي بلاصه هاد لاباك هادي توصل للماكسيموم ديالها، ويكون هنايا لابوند عندي هاد لو فور هذا مع هنايا يكون مزيان. دونك غادي يكون تقريبا هذا الراس هذا باين هنا شي شويه وصافي. وغادي نعبر من هنا لهنا، قلنا من لاكس لهنا تكون 5 سنتيمتر يدمي، ونسوديوه.
دابا عبرت 5 سنتيمتر يدمي ديالي هنايا، وغادي نسوديه ونسوديه شويه. هذا طالع لهنايا يعني ان لابوند غدور هاكا. دونك ندير البروميي بوين دو سودور ديالي هنايا، وغادي نشوف هادي واش مزيانه، يعني مزيانه مع هاد البور هذا، واش مزيانه او ما مزياناش. دونك كتبان لي مزيانه، دونك غادي نكمل لا سودور ديالي. هذا خصو يكون صحيح شويه، داكشي علاش نرونفورسيلو لا سودور. دابا غادي نيطوييه ونفينيه ونهالا ونوريكم كيفاش تيبان. دابا هو صايبنا الكيت، ها كي جانا لابوند ها هي تدوز مزيره، وهادو تيأجيستيونا لابوند باش ما تهربش هكا وهكا. هذا هو الكيت. وبالنسبه اللي عنده شي مشكل من هذا النوع هذا وما لقاش اللي يعاونوا في هذا المشكل، عيطوا لينا وحنايا نساعدوكم ونعاونوكم ونوريوكم كيفاش تحلوا البروبليم الا كان عندكم نوع شي مشكل من هذا النوع هذا. وساهموا معنا وبارطاجيو هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم والناس ديال الدومين ديالكم، وديروا لنا لي جيم باش تشجعونا نقدموا لكم المزيد. وشكرا.